درنا défaite صعيبة quand même، معناتها نفهموا الجمهور، c'est normal متغشش. ان شاء الله نرجعوا نفرحوهم، اما معناتها on comprend la réaction، c'est normal، ما تجيش في équipe كبيرة هكا. ان شاء الله خير، ان شاء الله ما نقدر نقولوا شيء، معناتها نلعب على روحنا، ان شاء الله نربحوا هكا.